السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع الجرا ديال رمضان والشقه؟ نهاركم مبروك. واليوم بغيت ندخل نوجد الفطور. قلت نتقاسم معكم التحضيرات ديالي ديال النهار اليوم، النهار الثالث في رمضان. شوفوا واش نتقاسموا كاع داكشي اللي حضرت. دابا كملت الدار تقريبا مجموعه، ما عنديش بزاف فيها ما ندير. البلاصه اليوم دابا في رمضان كنجلسو كناكلو في بلاصه الجلسه المغربيه التقليديه، هي كتكون زينه في رمضان. مابقا نديروش كراسه والطبله. وغادي ندخل الكوزينه، وهانتوما معايا كاع اللي حضرتها غادي نشاركها معكم البنات. هاني دابا دخلت الكوزينه، غادي نبدا التحضيرات. اول حاجه الحريره هي درتها قومتها ودرتها، غادي نشعل عليها واحد شويه العافيه. والاطباق اللي غادي نتقاسم معكم اليوم هما التيبيطات صغار معمرين بالحشوه ديال الشاورما، ولي شوسون معمرين كذلك بالشامبينيون ولي كروفيت، كاع كيجيو غزال وبنان ورائعين. كنتمنى انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخر باش تكتشفوا جميع المراحل والمقادير ديال هاد التحضيرات اللي غادي ندير اليوم. يلا غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه هي غادي نحضروا الحشوه ديال الدجاج باش نخليوها تشرمل وتشرب القوام، الدجاج يتشرب القوام ديالو. هي اللي ندوزو للمراحل الاخرى. يلا تابعوا معايا الفيديو الى الاخر. بالنسبه للحشوه غادي نديرو الحشوه ديال الشاورما، كتجي هائله في هذوك التبيطات، كتجي غزاله وبنينه. غندير ليها الدجاج، صدر ديال الدجاج او صدر ديال اللبن، كل حسب الذوق ديالو اللي متواجد عنده في البيت ديالو. انا كناخذ قبل رمضان كناخذ الدجاج، صدر ديال الدجاج كنقطعوه هكا طريفات صغار، كنسرحو في واحد البلاطو حتى تيجمد. اللي كنجمعو في البلاستيك ديال المجمد، وكنخشي وقت ما بغيت نديرو في المجمد، وقت ما بغيت نستعملو كنلقاه ساهل، كنجبدو وندير ليه التشرميله ديالته وكنطيبو. كيعاونني شويه في ايامات رمضان، كيكون واحد الزربان والزحام شحال تاع حوايج بغا يقضيها. اولا غادي نبداو في العطريه، وغادي نديرو ملحه غير شويه. عندنا لا موطارد، عندنا توابل الاخرى ديال الشاورما. الملحه ما نكثروهاش. عندي توابل الشاورما، عندي معلقه. انا كناخذ هذه من مرجان، كاينه كاع في الاسواق الكبرى. كتجي بنينه بحال اللي كتصاوبوا في الدار. شويه البزار، راس المعلقه ديال البزار، مكثروش. الجبير غير شويه من هاد العطريه، ان كلها متواجده في عطريه الشاورما. غير كنعاودو نزيدو شويه ثوم مجفف، واحد معلقه كبيره ديال دانون طبيعي. هي كتفتي الصدر ديال الدجاج، كترطبو فتي يرطب في الاكل. وبزاف الا شرملناه قبل الوقت، بحال دابا بغيت طيبيه في العشيه، شرمليه في الصباح وخليه موجود حتى العشيه تبغي طيبيه وتلقايه مشرمل. كيجي بنين، كدير فيه تطلق فيه التشرميله، كتعطيه لذه اكثر. نص معلقه ديال المطاط، نص معلقه صغيره. صافي هادو هما التوابل ديالنا، ماشي شي حاجه كثيره، وكيجي لذيذ في الطبوط هاد الدجاج ديال الشاورما. صافي كنخلطو الخليط مزيان.
كنخلطو كنخليه هكا مشرمل وكنديرو في الثلاجه. ردو الثلاجه حتى يطيب البطبوط تنقرب كاع نبغيه صافي ما يبقى والو ساعه المغرب طيب البطبوط ونصاوب لاصوص باش غادي ندهن البطبوط. هي اللي كنديرو دغيا في المقله. انا ما كندير لا بصله لا والو، غير هو بوحدو كيتشحر دغيا الدجاج تيطيب ونعمر بالتيبيطات ديالو. ها هو دابا غنخليوه حتى نطيبو البطبوط ونرجعو باش نتلاقاو نشوفو واش الشكل ديالو ملي كيطيب. وفي العماره لاصوص اللي كندير اللي كندهن بها البطبوط هي اللي كنديرو هو. دابا غادي نعجنو العجينه ديال البطبوط اللي بغينا نعمرو الدجاج اللي شاملنا. غندير نحتاج تنضيف انايا الفينو فورس ما كاين لا بحالو بحال الفينو ما كنديروش كاع. غندير جوج زلايف ديال الفينو، دقيق الاصفر، كلها تيدير على حسب عدد الاشخاص اللي عنده في الدار. غادي نملحو العجينه ديالنا الملحه وغادي نسمها بشويه ديال الزعتر يجيبها بنينه. شويه ديال الزعتر غنحكو بين يديا ونديرو والخميره العجين واحد معلقه صغيره ديال السكر سنيده كتعطيه اللون. صافي كنديروا الماء ديال العجينه باش كنعجنوا عجينتنا عادي الماء دافي يكون سخون. صافي غادي نبدا البنات هكا ندير الماء ونعجن حتى تجمع لي العجينه وخلات تدلك مزيان. البطبوط هذا الصغيور اللي كنعمرو به ولا البطبوط العادي اللي بغينا الكبير اللي كنديرو ناكلو به او نديرو ندهنوه بالزبده ولا المهم البطبوط بصفه عامه كيبغي يدلك مزيان باش يجي يتنفخ ويجي خاوي من الوسط. انا غادي نعجن دابا ونتلاقاو من بعد. هانتوما العجينه دلكات حتى تصبح رطبه. نقسمها على جوج ونبدا نسرحها دابا باش نقطعها. غنسرحوها نقطعها ونبدل الشكل الدائري غنديرها بالشكل مربع ونحطوها حتى تخمر. دابا البنات حنا غنطيبوا الحشوه ديال الدجاج اللي حضرنا. من احسن انها تبقى مشرمله وتبقى تشرب تشرميله كتجي لذيذه اكثر. ما كنديروا بصله ما كندير حتى حاجه، غير داك الدجاج وديك التشرميله اللي درنا فيه بوحدها كنقليوه هنا حتى كيطيب ونعمرو به بالطبيصات. دابا ريحته رائعه ديك التشرميله شربها عطيه من الريحه غزاله كيجي لذيذ بزاف وبنين. صافي هكا كنخليوه حتى كيطيب كيتقلى في نفس الوقت. نخليه هو يطيب في هاد الاثناء حنا غنحضروا لاصوص باش كندهنوا الطبوط. سالينا لاصوص ساهله مكتطلبش بزاف. غنديرو مايونيز جوج مع حتى 3 كبار اللي على حسب القدر ديال البطبوط اللي صاوبتو.
غنديرو 2 معالق ديال دانون طبيعي. غندير شويه الملحه، غير شويه، لان الدجاج فيه الملحه والطبوط راه خلاص مالح حتى هو. شويه ديال البزار وشويه ديال الثوم مجفف. صافي. وغنزيد شويه الحامض. اللي كيبغي الكورنيشون الخيار المخلل يحكو ويزيدوا على هاد لاصوص. انا ما كيعجبنيش لان بناتي ما غاديش نديرو، كنكتفي بهاد لاصوص غير هكا. غنزيد عليها شويه الحامض ونعصرو شويه الحامض صافي ونخلطوها. هي موجوده هادي كندهنو بها بالضبوط. هادي نديرو الدجاج كي قلت لكم، ملي كيفدو الكورنيشون الخيار المخلل يحكو رقيق ولا يقطعو رقيق ويزيدو عليها الدجاج. ها هو كيطيب كيف كتلاحظوا. صافي راني نخليه يطيب حتى نبغي نعمر الطبوط ونرجع نطبخ انا وياكم. هانتوما البنات كي كتلاحظوا شتو الطبيطات كيجيو خاويين وخفاف. غنديرو المايونيز، هذيك لاصوص اللي صابنا ديال المايونيز ودانون. نديرو الحشوه الدجاج، هاد المعلقه خلطت بها المايونيز ديك وبقات فيها. ونديرو شويه الخس، هذا اختياري للتزيين، اللي بغى مطيشة ولا على حسب الذوق ديالو. وكنحطوهم الطبيطات هما خاويين ومنفوخين جاو زانين خفاف. غير تدلكوه ولا كاين عجانات خليوه يتدلك مزيان فيها. ندهنوه مزيان بهاد الصلصه اللي حضرناه، ندهنوه مزيان انما ما فيه والو، هي الدجاج ناشف. يجي على مذاق ديال بحال الشاورما لان فيه التوابل ديال الشاورما. صافي هكا كنبقى حتى تنكمل الكميه اللي عندي صافي. ونرجعو نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الاطباق كاع اللي حضرنا. هانتوما كي كتشوفوا البنات بالنسبه للحشوه ديال لي شوسون غنديروها بالقمرون. درت المقله درت فيها شويه البصله مشلضه وزيت المائده وشويه ديال الزبده. ما غاديش نديرو زيت الزيتون، غنديرو زيت المائده والزبده وغنخليوها تشحر. طيب كاع تقريبا البصله. انا قمرون راه هي كديري في المقله كتدي وتجيبيه وتحيديه، ما تخليش في المقله بزاف يطيب بزاف باش ما يتقطنش. غنزيدو شويه الملحه شويه البزار. مكتروش العطريه لا والو باش يبقى النسمه ديال القمرون باينه في الحشوه ديالتنا في لي شوسون. غنخليو هاد المقادير كلها طيب، نحركوها نخليوها تجانس مع بعضها وطيب لينا البصله اللي غنزيدو عليها باقي المقادير الاخرى اللي عندنا. باقي غنضيفو على لي شامبينيون والكروفيت ولكن حتى طيب البصله. انا غندير غير الشامبينيون معلب. الا كاين عندك الشامبينيون طري غديريه من الاول باش يطيب حتى هو. غندير الشامبينيون معلب.
هانتوما كي كتلاحظوا البنات، ها شتو ديك البصيله تقريبا طابت صافي طابت، ولات عندنا هنايا بحال شكل ديال لاصوص بوماد. هانتوما ها طابت مزيان. دابا غنضيفو عليها هذا عفوا الشامبينيون صفيتو. خليه يزيد شويه حتى هو هنا في هاد البصله. صافي غنضيف دابا القمرون. اكروبيت. دابا غنزيدو في النار شويه باش ما يطلقش الماء في القمرون بزاف، بغا يطيب. هو ما تكثريش العافيه يولي مقطم صافي، راه ما بقى فيه مين تكال. غنزيدو واحد 2 معلقات ديال الكشده الطريه، 2 معلقات صغار اولا معلقه واحده كبيره. الربيع غنزيدوه ولكن حتى نطفيو النار، يعني نضيفو عليه شويه تاع الربيع كتبغوا معدنوس مقطعين. كتجي الحشوه لذيذه بزاف. القمرون كيبقى هكا بالنكهه ديالته، ما كاينش التوابل بزاف، كيجي بنينه مع ديك الزبده وتشحرط فيها البصله، كتعطي واحد البنه غزاله. باش نهيتكم نتوما صايمين. لا لا كما هانتوما صافي طاب غنطفيو عليه. صافي دابا طاب طفيو عليه. هنا غنزيدو شويه ديال القزبره معدنوس باش تبقى النكهه تاعهم باينه. دابا الحشوه عندي موجوده، نخليها تبرد اللي غادي نبدا نعمر لي شوصون ديالي. الحريره عندي راهي طابت، درتها طابت هي الاولى، ما شاركتهاش معكم لاني كندير حريره عاديه، الحريره المغربيه عاديه. هي النصيحه اللي بغيت نقول لكم البنات، ان الربيع قزبر معدنوس والكرفس ما ديروش مجمد. حاولوا تخليهم غير في الثلاجه لتحت، لان كتبقى فيهم ديك النكهه تاعتهم وكيجيبوا الحريره بنينه. كيف ما درتي لا غتجيك بنينه، غير انه هانتوما اجتهدوا. انا درتها ليله رمضان، قضيت بها 3 ايام، هي درت 2 هذه وغتسالي، وغادي نعاود واحد النهار في الاسبوع غادي تقداو فيه الربيع وتقطعوه، تخليه حتى غسليه وخليه حتى ينشف مزيان. المهم انه يكون ناشف، وقطعيه وخليه ديريه في شي حاجه ديال الزجاج بحال هكا، قرعه ولا شي بلاستيكه بحال هكا الزجاج، وخشيه لتحت وغطيه مزيان ما يدخليش النفس، ما يدخليش البرد، وغطيه مزيان. غادي يبقى تقريبا ديك 6 ايام 7 ايام غادي تبقى تستعمليه. وعاودي الاخر حسن لي في المجمد ما كتبقاش فيه كاع النكهه ديالو. غنخليو الحشوه تبرد ونرجعو باش نعمروا لي شوصون. الفطائر او لي شوصون غادي نحتاجو ليهم العجين مورق، انا خديته جاهز، ما كفانيش الوقت باش نصاوبو ديال الدار، غنصاوبو باقي اليوم. غادي نقضيه بهذا الجاهز. غادي ناخذوه غادي نسرحوه ونطبعوه، غادي نديرهم على شكل شوصون. هانتوما البنات بعد ما بردات لينا الحشوه جبدنا دوك الشوصون، دوك الفطائر ديالنا اللي درنا في الثلاجه تبردوا هما. غادي نبدا دابا نعمروهم عفوا نعمروهم. غندير شويه ديال الحشوه فوق منها شويه ديال الفرماج محكوك. البنات الفرماج محكوك شريتوه هكا في مرجان هنا في اكادير بعدا،
انا في عقل في مرجان قبل رمضان ديك البلاصه اللي كيبيعوا فيها الفرماج ولا شاركوتري كلها كاشير وكاع داكشي اللي كيبيعوا تما دوك البنات اللي تما اي حاجه ديتيها لهم كيحكوها لك، فرماج كاشير اللي شريتيه كتدي لهم كيحكوه لك كيف ما بغيتي ولا يقطعوا لك طرونش. سهلوا على الناس بزاف هاد القضيه. شريتو عطيتو لهم حكوه تمايا وجبتوه درتو في الثلاجه. ها هو دابا غادي نبداو نديرو الخلطه. نهزو واحد شويه مخلط، نهزو فيه شويه ديال الكروفيت شويه ديال الشامبينيون، نديرها هنا نديرها في الجنب باش نردو على هداك الطرف الاخر. هذه ديال الكروفيت، ندير شويه ديال الفرماج على حسب اختيار اللي كيفضلوا الفرماج يديروا، اللي ما كيعجبوش ماشي مهم ماشي ضروري. كنجيب واحد الفورشيط اللي كديروا في الدقيق وكندير لها هكا نعطيو هذا الشكل. لابد تخشوها في الدقيق باش ما تلصقش. عرفتوا العجين المورق كيلصق الا ما درتي ليه الدقيق كيبقى يتلصق. صافي كنحصلوا على هذا الشكل، كنستفوهم في البلاطو نخشيوهم في الثلاجه يبردوا حتى كنقربوا نبغيوهم. ملي كنديرهم يطيبوا باش يبقاو سخان ومقرملين. ندير شويه الشامبينيون صافي البنات، حاجه بسيطه وسهله هكا. دغيا حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي ونخشيها في الثلاجه تبقى بارده حتى تنبغي نطيبها. نخشيها ديريكت من الثلاجه للفران. تندهنو اولا بالبيض وتزينيو باش ما بغيتي سانوج جنجلان اي حاجه، ولا تخليهم غير هكاك عاديين. دهنيهم بالبيض وتخشيهم في الفران. يلا ملي يطيبوا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. البنات هاد طبلات الفطور هكا قدمتها، ها هي كي كتلاحظوا طيبتها هما حطيتهم لي شوسون من بعد ما طابوا كي قلت لكم خليتهم حتى بردوا في الثلاجه ودهنتهم بالبيض وخشيتهم يتحمروا. هادو التميرات ابلوح هذا كان يامات اللي برد في السوق ودرتو في فريغو باقي مزيان. وقت ما بغيت شويه كنجبدو. هذا التمر الاخر درتو فيه الكركاع وسليلو. ها هو عصير درتي ديال الخوخ والليمون الطبيعي والليمون والخوخ والبيض. سلقت غير جوج بيضات لان انا وراجلي اللي كناكلو. صافي وصافي الشباكيه ديال الدار ها هي. وهذه الشباكيه من مراكش صيفطها ليا لوسي اللي كتباع في الزنقه. والغريفه ديال التراب ديال الماء ضروري، غريفه التراب في رمضان. الصوينيه ديال اتاي ها هي. يلا ما بقى لي الا نودعكم مغربها نتوما كتسمعوا كدوي بصحه فطوركم، والى اللقاء فيديو جديد. كنتمنى ان ينال اعجابكم هذا الفيديو. يلا بصحه وراحه، باي باي عليكم.